الاهلي هيسكت ولا ايه؟ ولا نادي القرن مش ملكيه فكريه يا ولا باشا ده واحد عيال بتهرج وسوف نرتدع. مش علامه تجاريه، مش علامه تجاريه يا باشا علامه تجاريه، ما انا قلت لك اهو. خلاص رئيس حي الزمالك عامل ضدنا، انت مش مسمي نفسك زمالك وانا حي الزمالك. ده جاي يهرج اتقدم. معلش يا دكتور، الاهلي ده مفتري يا جدع، خد لقب القرن على الورق ومش راضي يسيب الزمالك ياخده على اليفط. فيكن اللي كان مدير الاعلام في الاتحاد الافريقي وده راجل زملكاوي، يقول لنا يا عمنا لقب القرن ينفع له شريك؟ شرفي لكن ليس شعارا تجاريا. لا مش شعار تجاري، مش تريد مارك. سيبنا من الكلام الرخيص ده كله، اخرتها نادي الزمالك هياخد لقب القرن باليافطه. هو لقب القرن زي الفريق ملوش شريك، يا ليا يا اما ليك، حلاوتك بالفريق. الاتحاد الافريقي داخله كان كوادر اهلاويه كثيره، وانا كنت زملكاوي الوحيد في الاتحاد الافريقي كله اهلاويه. وتقول لي احنا ما بقيناش نادي القرن ازاي؟ لا دينا عرفنا بقيناش نادي القرن ازاي يا زملكاويه. انت جاي تحور عليا وانت في الاصل بايع القضيه. ما انت كنت نائب رئيس الزمالك سنه 2000، ما رحتش ليه دفعت عن حق الزمالك يا اسد؟ الزمالك تسمى نادي القرن ما تسماش نادي القرن. هو من افضل الفرق الرياضيه او في افضل الانديه العالم العربي، في العالم العربي في افريقيا. يا ولي اصحى الكلام. احنا مش محدثين نعمه. الله الله الله، اضربني هذا، اشجيني، قسم وسمعني. الله عليك يا مرتضى يا حلوه بتاع زمان، لم الدور المره دي وبلاش افلام. المشكله يا جدعان مش ان الاهلي غفل الزمالك وخد منه لقب القرن، المشكله ان الزمالك عارف ان هو اتغفل بس مش قادر يثبت. لا لا